السلام عليكم عزيزاتي الغاليه. كما العاده بغيت نوجد واحد الوصفه ديال الكحبه وبغيت نشاركها معكم. ما مبينش وجهي، داير واحد الماسك الماسك ديال عصير لطيفه طاليه به وجهي. غادي نخلع شي وحدين، اللهم نقلب الكاميرا بحال هكا. المهم شوفوا قد كا ديال المريوه. هذه المريوه راه كانت عندي، جبتها ونقيتها وغسلتها وكرمتها وحطيتها، راه مصايبه معوضه وسديت عليها في واحد البواطه ياك. غادي تزيدي معها كاس تاع الماء هاد الصغيور، وغادي تزيدي معها كاس تاع الزيت. صحابات الزيت غالي، الله يرحم لكم الوالدين، الله يعطيكم الخير. الخبز الا غالي، الزيت انا الوصفات اللي كندير بغيتو ديروهم بالصحه والراحه. هذه تخليها تبقى طيب حتى وتنقصي ليها البوطه على نار مهيله حتى يتصفى داك الماء كامل، تبقى فيه غير ديك الزيت، وتشدي هذيك الزيت وتصفيها، تبركي عليها طبعا، نبركوا ليها تبركي عليها طبعا لداخل هكا ياك، باش تجي لداخل. سمحوا لي على التصوير، راه ما عرفتش علاش الظل، ما عرفتش علاش. المهم هذه وصفه ديال الكحبه والسدري الا كان عامر. نقصي ليها البوطه وخليها تبقى تبخ حتى يتصفى داك الماء، تبقاي تسمعي طق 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 طق. خليها حتى يتصفى داك الماء كامل، يبقى غير داك الزيت، وشربيه وصفيه وبقيت تشربي معلقه في الصباح معلقه في الليل، وغادي تشوفي داكشي اللي غادي يخرج من صدرك. بزاف. انا من الريوه هنا هكا تنديرها حاره بزاف، اللي ما تيقدرش على الحار ينقص، يدير نص الكميه. يلا السلام عليكم. والمعلقه صغيره فقط، معلقه صغيره ديال القهوه هي اللي تبقاي تاخدي. يلا السلام عليكم. تفكريني برحمه الوالدين طبعا.